شلون هالنيسان هاي؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونكم؟ حياك الله أستاذ. غاليه، رخيصه، شلون؟ لا، زين. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وسام محمد. شلون؟ الله يحفظك، الله يسلمك. سيارتك الله يا يسلمك. وسام؟ نعم، سيارتي. يا موديل وسام؟ 14 هاي. 14. إيه. شنو مواصفاتها؟ شنو؟ والله 14 هاي السيارة مكفولة، الحمد لله والشكر، خير من الله. شنو نعم. الاسعار؟ شو عجب اليوم انت تعرض؟ والله اعرض، نريد نغير ان شاء الله. شو تغير؟ شنو اللي ببالك؟ والله نريد عالي. زين. اي. سؤال. نعم. اهل السماوه ليش لهم رغبة بالبيك اب؟ خصوصا هاي الفترة، ليش؟ نعم، طبعا المنطقة صحراوية ويقدر يتجول بها براحته من هذا الباب، إيه. زين، منو افضل؟ انت كرغاب، من نعم. اللي ترغبها، النيسان لو التويوتا؟ والله البيكم بصورة عامة نرغبها احنا بالسماوة. زين. إيه. اكثر شيء طلب عليه شو هذا؟ النيسان يعني. يحبون النيسان. اي، النيسان يعني. شنو ميزات النيسان؟ والله بالصحراء تقدر يعني تمشي بها براحتك، سيارة يعني مثل ما تقول الشيء مني، نعم. قويه؟ اي. مقارنة بالتويوتا؟ اي بالضبط، تقريبا هيك يعني. يعني اقوى من التويوتا؟ اي طبعا اقوى النيسان، والله ياباني. اهل التويوتا ترى يخربون. لا لا. اهل الفلاونزات يخربون وياك. لا لا لا، النيسان هاي هي الاصل. عمي انا اقوى. استاذ سليمان. لا لا، النيسان هي الاصل، هاي الاصل. الله يحفظك ربنا أستاذ. يحفظكم ان شاء الله. الله يحفظك أستاذ. خلينا نشوف الحج.